السلام عليكم شباب، اخباركم، اموركم؟ باعوا هاي المعجزة صارت عند الاتحاديه. طبعا غاز ما عندنا احنا، زين نخدر شاي وباع العين مشتغله وحدها. وباعوا شاي وباعوا احمد البصراوي. اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. اخوان، هاي المعجزات، زين احنا حاليا بارض المعركه، شوفوها، ما عندنا فشي نسوي عليه شاي، الدبة فارغه. زين وهاي باعوا هذا المنظم، هذا المنظم شوفوا، وهاي الدبة فارغه. تشوفون لو لا؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. نعم نعم، باع شاي اللي يدخن شلونه؟ باع اللهم صل على محمد وآل محمد. باع مؤمنين، باع ارض المعركة ايش قد مبروكه. شوي حسين، شوي خصور. حسين حسين خصور النار. شوفوا هذا المنظم، هذا الطباخ، وهذا احمد البصراوي. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صور الصوت من البداية للنهاية. صاحب ابو المطبخ يجيب التمه. اسمع اسمع، خلينا نصور المنظم، باع المنظم شباب. اللهم صل على محمد وآل محمد. طيب شاي، طيب شاي. وهاي الدبة فارغة. بعدين وهذا طباخ. شيل الطباخ ابو علي، خاف تقولون يعني اكو فد شيء كان جوا او فد شيء باعوا له. خل نصوره من جوا، خاف يقولون حاطين قنينه او فد شيء. باعوا ابو علي، باعوا شباب، قدره الهيه طبعا. هذا بزوار ابو علي. خل نصور، ادعونا بالتوفيق. من ارض المعركة، من ارض الانبار، صلوا على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. واقطع. لا.